أهلين، صباح الخير. اليوم الأول في لندن صلحت لي فطور. اللي يميز اليوم إنه كل رحلاتنا اليوم راح تكون إلى أماكن ما تكلف ولا باوند، اللهم إلا الروح ورجع بس يا بالباص أو بالمترو. راح نبدأ نروح بريتش ميوزيوم اللي هو المتحف البريطاني. هذا واحد من أفضل المتاحف في العالم. الدخول المتحف البريطاني مجانا. أول ما يفتح المتحف تقريبا الساعة 9 يكون زحمة وطوابير عشان الناس يدخلون. أغلبهم ناس أوروبيين أو آسيويين، للأسف ما راح تلقى عرب. إذا جيت تشيك على تريب أدفايزر، المتحف البريطاني راح تلقاه رقم 1 أكثر مكان زيارة في لندن وفي بريطانيا أصلا، اللي هو المتحف البريطاني. وش اللي يميز المتحف البريطاني عن المتاحف الثانية اللي موجودة؟ في حوالي 8 ملايين تحفة في متحف واحد، في مبنى واحد. 8 ملايين، يعني نتكلم عن تحف نادرة، مو هو بتحف في أي كلام. إحصائية في سنة 2015 الزيارات اللي كانت لمتحف لندن كانت 6 ملايين و800 ألف زيارة في 2015. التحف المصرية تحف جدا جدا غريبة اللي عندهم، ومومياءات أصلية موجودة عندهم، أشياء نادرة جدا. أنا ماني مستوعب وشلون طلعت من مصر وراحت لبريطانيا. شفت الزحمة؟ زحمة مرة. هذا توهم بيدخلون جوا في طابور ثاني جوا طويل، يفتشونك بعدين يدخلونك تدخل جوا. في محطتين عندك، هولبورن وراسل سكوير. محطة هولبورن هي الأساسية حقت البريتش ميوزيوم. لما تشوف الواقع لا، محطة راسل سكوير أقرب بكثير من هولبورن، بس إنه مو هو بكل الخطوط توديك إلى راسل سكوير، عشان كذا حاطين هولبورن هي الأساسية. في أوديو جايد يشرح لك عن كل تحفة، اللغات المتعددة. في لغة عربية تاخذها سماعة ب6 باوند، بعدين ترجع لهم السماعة. ندخل المنطقة المصرية. هذا روزيتا ستون. روزيتا ستون هذا عبارة عن حجر لقوه، والحجر هذا كان الأساس في أنهم يعرفون اللغة الفرعونية. هي وش الفكرة؟ أن الجزء العلوي منه مكتوب باللغة الفرعونية الفصيحة، الجزء الوسط مكتوب باللغة الفرعونية اللي هو العامية حقتهم، الجزء السفلي مكتوب باللغة اليونانية. فهم أصلاً عارفين اللغة اليونانية، فقدروا يعرفون وش مكتوب باللغة الفرعونية اللي فوق. وسألتهم قلت لهم الحجر هذا حجر أصلي ولا ريبليكا، اللي هو طبق الأصل، تقليد درجة أولى على قولتهم. بس إنهم قال لا، هذا الحجر الأصلي. هذا تمثال رمسيس الثاني اللي بعضهم يقولون إنه فرعون حقنا، بس لو تشوف الجهة الخلفية حقته يكتبون فيها الاسم ومعلومات عن التمثال. شوفوا الحواف وشلون مضبطينها، يعني انا مره استغرب وشلون ضبطوا الحواف باليد، يعني ما كان عندهم الا مطرقه وحجر. شوف الخد اليمين والخد اليسار نفسه بالضبط. التصميم رائع جدا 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 بشكل غير طبيعي. شوف الدائرة وشلون متكاملة جدا. الحواف مرة كأنه ماكينة سواها. شوف التحفة وشلون ضبطوا أمها. يا أخي كمبيوتر. أول شيء يحطونه في التابوت الأول هذا، بعدين التابوت الثاني اللي هو هذا، وبعدين التابوت الثالث هذا. الأطفال هذول قاعدين يشوفون هذه واحدة من أقدم المومياءات اللي لقوها. يقول لك يقدر المومياء هذه بعمر 5500 سنة قديمة. هذول يحطون لك هالجهاز هذا كل 15 دقيقة يرسل كيف الرطوبة وكيف درجة الحرارة في الغرفة هذه. شيء تعليمي خرافي والله العظيم. أنا أنصح الأطفال كلهم، حتى أطفالنا لما أنتم تجيبون عيالكم إلى لندن ولا تجيبون أو تودونهم، عودوهم على الأماكن زي كذا، عودوهم على المتاحف، خلهم يشوفون التاريخ، إن في تاريخ. المنطقة هذه منطقة الآثار البابلية، تقريبا حول 500 إلى 600 سنة قبل الميلاد أو أكثر شوي. من الأشياء الغريبة اللي هو هذا الحجر هذا يا طويل العمر مكتوب فيه قصة نوح عليه السلام بالضبط زي ما هي مكتوبة في القرآن. الجزء هذا الجزء الأغريقي الحين ندخله.
طلعت من الميوزيوم تقريبا قعدت فيه حول ساعتين أو 3 ساعات، طلعت بكمية معلومات أنا ما كنت مستوعب يعني إن في أشياء زي كذا موجودة أصلا. جيت الحين كوفنت جاردن. من البريتيش ميوزيوم يمكن تقريبا 5-6 دقائق مشي. في محلات حلوة، في مطاعم حلوة، في عروض حلوة. هذا المحل فيه دور اللي تحت إلا كوميكس كلها ومانجا. أي كوميك تبغاه تلقاه عنده، تلقى كل شيء في مكان واحد. الناس اللي يحبون المانجا والناس اللي يحبون الكوميكس مرة بينبسطون فيه. في اشياء كثيرة عندهم صراحة، الواحد يدينا تحكه عشان يشتري. بنروح الحين منطقة اسمها ليستر سكوير. كوفنت جاردن نفسها فيها اشياء مطاعم خرافية مرة. في مطعم حق جيمي أوليفر الطباخ المشهور هذاك. من كوفنت جاردن الى ليستر سكوير تقريبا 4 دقائق. هنا يسوون العرض حق ستومب، ترى هذا عرض لا يفوتك، حلو. هذا ولاين كينج. المطعم هذا أكله لذيذ ونظيف وخدمتهم جدا ممتازة. هذه القرية الصينية والله من الخرط تشاينيز مديسن. عنده خلطة يعالج لك كل شيء، خلطة واحدة يعالج لك السكر والضغط والسرطان والتهابات الكبد والكسور، كسر مضاعف كذا تشرب على طول ينجبر مع بعض. زي الماستر كي حق الابواب، مفتاح واحد يفتح لك كل الابواب، نفس الشيء، علاج واحد يعالج لك كل الامراض. ترى يعني مو لازم انك تاكل نودلز اذا كنت جاي في القريه الصينيه، راهم ياكلون اشياء غير النودلز. الدجاج المعلق ده وش صنعه؟ احد يفهمني بس، لأنه يكون معلق صار له 15 يوم. ودي اجربه بس خايف بطني ينقلب فوق تحت. هذا برضه هذا كله ثقه، كله ثقه. هنا ليستر سكوير في عروض دايم تسوى هنا، وعندك اكبر محل حلويات في العالم اللي هو هذا حق M&M، 4 أدوار كلها حلويات M&M. الناس اللي بيجون ليستر سكوير يحبون الاكل الهندي الحلال، في مطعم اسمه سولت اند بيبر، عليهم ريش واكل لذيذ. اذا جيت ليستر سكوير جرب ذا المطعم، راح تلاقي اكل هندي كويس في الهند، راح تلاقي الاكل الهندي الكويس في لندن. عندنا للاسف ما في ولا مطعم هندي يسوي اكل هندي، كلهم اسم بس، مطعم هندي ويحط لك بهارات ولا حتى تستطعم طعم البهارات. كل الاكل الهندي والباكستاني في لندن بتعرف وش الاكل الهندي والباكستاني. يعني هذا وراك ليستر سكوير، قدامي هناك بيكاديلي، ولا دقيقة تاكسي لندن يوديني من ليستر سكوير إلى بيكاديلي. ما أعرف أمشي، أنا ما أعرف. هذا التمثال المشهور حقهم اللي كل العالم يصورون عنده، هذاك هناك ليستر سكوير. ومن هنا طبعا لما تمشي سيدا يجيك أوكسفورد ستريت، يجي هذا وش كان يبي. ما شاء الله وش ذا. هنا في مطعم ستيك اسمه جوتشو أرجنتيني، جدا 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 الستيك حقهم حلو. تمشي قدام يجيك أوكسفورد ستريت. مو كل يوم جاي لندن، بس للأسف في بعض الناس جاي لندن 10 مرة، لما تسأله تقول له وين رحت يقول لك أوكسفورد ستريت. كذا طيب غيره هايد بارك، غيره شارع أوكسفورد. ترى أوكسفورد ستريت وشارع أوكسفورد نفس الشيء، غيره شارع العرب. رحت مكان ثاني؟ لا خلاص، بس هذول ال3 أماكن. أروح شارع العرب، أقعد في مطعم عربي وأشيش وأرجع البيت. هذا شغلي كل يوم. أنا الصراحة ما أعرف أسافر إلا لندن. شو الاستهبال ذا؟ هذا محل همليز حق الألعاب، إذا عندك بزران ودك تجيبهم. محل ديزني إذا ودك تجيب عيالك بعد. عندك المحل هذا براي مارك على أوكسفورد ستريت، نهاية أوكسفورد ستريت. فيه أشياء جدا رخيصة والكواليتي حقتها كويسة. هذا ماربل أرتش نهاية أوكسفورد ستريت، يقال إنهم شالوه كله وجابوه من قصر الملكة باكنغهام بالاس إلى هنا. من هنا عندك أوكسفورد ستريت، من الجهة الخلفية عندك شارع العرب، وهناك عندك هايد بارك هو شارع العرب.
هذا هو، كلها مطاعم عربية. جاني واحد يبغاني اشتري منه قهوة تساعد على القدرة الجنسية. قلت يا ابن الحلال ما يقول لا جرب يا اخي ما ابي. الفكرة انه على انه لندن ولندن ولندن، بس انه ترى يا كثر الشحاذين اللي هنا ويا كثر الشحاذين العرب للاسف، كثير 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 بشكل غير طبيعي. راح تستغرب من كمية الناس اللي يشوفوك عربي يجونك يبون من فلوس. خلص اليوم زي ما شفتم. اليوم انا ما صرفت ولا قرش ولا باوند. ممكن جدا ان الواحد يوفر ويجي على بجت قليل ويستانس ويشوف كل الاماكن اللي تمتاز فيها لندن. ملخص اليوم، رحت اول شيء المتحف البريطاني، الدخول مجانا. بعدها طلعت 6-7 دقائق الى كوفنت جاردن، ومن هناك طلعت على ليستر سكوير. في الطريق جاني تشاينا ماركت. بعد ليستر سكوير رحت على بيكاديلي، من هناك على اوكسفورد وشفت ماربل ارش، من هناك طلعت على شارع العرب. الهايد بارك يوم الأحد الصباح يكون فيه هناك اللي هو سبيكرز كورنر، ركن المتحدثين. ركن المتحدثين هذا تشوف فيه بلاوي، يعني تشوف فيه بعض الأحيان ناس يقول كلام غريب. يعني مجاني دخول كل المتاحف، ومتحف العلوم عندهم جدا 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 جميل. ومقابل متحف العلوم في متحف الفنون. لا تنسون تسوون السبسكرايب. نشوفكم على خير إن شاء الله، ومع السلامة. الناس اللي يجون بريطانيا وما يروح المتحف البريطاني، هذا صراحة ما راح لندن.